المهم اول حاجه، السلام عليكم. انا راه بالليل والنهار وانا نبكي على مرتي، وبالليل والنهار وانا مشوي عليها. نفيق من النعاس نبدا نبكي. ماشي مشكل، دابا الله يرحمها والله يصبرني. انا الله يعطيني انا الصبر، انا الله يعطيني الصبر على سلمى، حيت ما قدرتش نصبر على سلمى، ما قدرتش نصبر عليها. نهار انا كنت كندير اللايفات وكنطلع باللايفات وكنطلب وكنسعى عليها باش نداوى، حتى شي واحد ما لا تهضر عليها ولا دار فيديو. جلس كل وقفوا مع سلمى باش تعالجت، حتى شي واحد والو، حتى شي واحد ما هضر. وكان كلشي كيعايرني حيت كنقول لكم مرتي غتضيع مني، وحتى شي واحد ما قدر يدير حتى شي حاجه. ودابا طالعين كتهضروا وكتقولوا وتدويو، ماشي مشكل، الله يخلصكم، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم كل واحد. ولكن مرتي ضعت فيها وربي غادي يصبرني، ما عندي ما غندير. هادشي كتبوا عليا الله، وحسبي الله ونعم الوكيل. اي واحد تيقول فيا شي كلمه، انا راه طحت ونضت مع مرتي وما لقيت حتى شي واحد معايا، حتى شي واحد ما لقيتو من غير الله سبحانه وتعالى. حتى شي واحد ما كان كيجي يدق على سلمى ويقول لها سلمى واش خاصك شي حاجه، ولا يجي لعندها للدار مسكينه مليوحه، حتى شي واحد ما كيعيط ولا كيسول فيها. ولكن ماشي مشكل، انا مرتي غادي نصبر على قبلها، ما عندي ما غندير، حيت شواتني سلمى، ما كنتش ضانها غتخليني انا وغالي. سلمى اختي خليتيني ومشيتي، راني ما قادرتش نتسنى ونفيق من النعاس ونبكي. شويتيني سلمى، الله يصبرني على فراقك يا سلمى، الله يصبرني على فراقك الحبيبة. وخليتيني انا وغالي ومشيتي، خليتينا وما ظنيتكش انا غتخليني وغتمشي يا سلمى، ما ظنيتكش غتمشي وتخليني. ها سلمى راني خليتيني بوحدي يا سلمى، الله يرحمك الحبيبة ديالي. وانا راه ما غاديش ننساك، انا راه غنجي يوميا عندك نشوفك ونزورك. وسلمى الحبيبة يا ربي ترحمك، يا ربي ترحمك، راني ما صابرش انا، وراني نعس ونفيق ونتفكرك يا سلمى ونبكي. وها سلمى راكي شويتيني، الله يرحمك، والله يرحمك الحبيبة، الله يرحمك اختي، الله يرحمك، ويا ربي ترحمك. تعذب.